تتصف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. Oui ليتيسيا، في أوروبا حتى قامت فرنسا أنا تاني بمحاولة توحشتك. الإبقاء على واقع الأمر السائد في مستعمرات السبت ان شاء الله، السبت. اصبري ليتيسيا، انايا ما نقدرش نقول لك هكا direct، ما رانيش n'importe qui، عندي اجوندا. اصبري دوك نشوف، ان شاء الله نلقى لك 10 minutes. واش ندير؟ الجمعه، السبت، alors انا complet. ليتيسيا سمحي لي بزاف، en plus l'après-midi على بالك رانا عارضين طاطا صبيحة مرت عمي، وعلى بالك je suis le cordon bleu، انا اللي نطيب وانا اللي نوجد. معليش حنونه، une autre fois ان شاء الله. سمحي لي لازم نكوبي parce que درت les crevettes royales، راني خايفة يتحرقوا. Bisous ma chérie. وعلاه عرضتو مرت عمك نهار السبت؟ بعد الشر جدي، بعد الشر يا يما يا يما، حبيتها تجي تمرضنا، ما عرضناها ما عرضتنا. طيبتو crevettes؟ Non جدي. إما لا عليك تكذبي هكذا عليها علاه؟ شوف جدي ما نكذبش عليك، انا نكون صريحه معك parce que انت صديقي. شوف جدي، انا لو البارح قعدت بيني وبين راسي هكا شوية قاعده، واش قلت؟ يا ريما راكي رايحة تجوزي الثلاثينات ومازال كي تكذبي، غدوه من غدوه يجوا يخطبوا بنتك يلقاوك مازال كي كدابه. Ça se fait pas جدي، صح ولا لا؟ لا عندي الحق جدي. لا لا عندك الحق، عندك. صحيت. البارح toute la journée عاقلة ما كذبت حتى كذبه. اليوم بديت الصباح bien. هاي لك هاي، علاه تعيط لي؟ لازم لا هي عيطت لي، هاني خرجت فيها l'avance وال retard، voilà. هلا علينا، معليش معليش. قولي لي واش طيبتوا العشاء؟ العشاء يا جدي. نقول لك ولا خليها لك surprise؟ لا لا قولي لي. بغرير بالزبده الحرة والعسل. هنا خمسة عليها تاع صح. جدي درنا كارانتيطا. كيفاه؟ كارونتيكا. مالا انا نروح نتعشى برا خير لي. باي جدو، جيب لي ساندويتش معاك. هاتي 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 هناك، نجيب لك ساندويتش. طحت مع ريما اللئيمه. هاي لك. هاتي هنا. ان شاء الله يسرقوك. Recette تاع les frites تهبل. بعت لها ريما. هاي جات. Procès واحد اخر. علاش tu fais pas attention؟ ها ما راهمش يخرجوا من جيبك، ها ما تحسيلهمش. علاه ريما علاه؟ شوفي 2 ملايين، pourquoi tu fais pas attention؟ الصبري نشوف واش كاين، واش من ال procès. علاه عندي procès واحد برك، انا اللي دايرة بزاف. وشنو هذا؟ وزريعه حق sens interdit برك. وش بيك؟ كان عندي rendez-vous important انا وصاحبتي باه نشرو rouge à lèvres، ندير انا ال détour كامل باه نعاود نولي ليها. بزاف. ها بزاف. ها وكي ضربوك ب2 ملايين ماشي بزاف؟ Nuance، ضربوك ب2 ملايين، انا لعبت وخسرت. عندك الحق. انا دائما نقول ما نزيدش نمد لها كروستي، بصح دائما تبلعطيني وتديها. شوفي والله ما زيد تشوفيها. اختي اش تعرفي، لعبتي وخسرتي. يا بابا جدهم وغايبني والله. Imagine ويشوف في الطاقة ويزابي حسبالو la télévision والله. هاد المرة زاد ضرب طيحه اكثر من الاخرى. يا ودي هاد المرة يا بابا بردا كامل la mémoire. ايه هاو يشرب الدواء ويشرب. استنى تشوف نسقسيها. جدهم هاد الدواء اللي تشربو خرج عليك؟ ايه خرج عليا هايل. قال لي خرج عليا وهايل، نزيد ن confirmer معاه. استنى جدهم هاد الدواء اللي تشربو خرج عليك؟ ايه خرج عليا هايل. قال لي خرج عليا وهايل يا بابا. نزيد نعاود معاه la troisième fois. استنى تشوف دقيقة بركة. جدهم هاد الدواء اللي تشربو خرج عليك؟ ايه خرج عليا هايل. بابا او يعاودها بنفس la réaction. يا بابا تبلوكا. استنى استنى وشنو؟ نحيلو la batterie بصح يعاود يشعل. يما شوفي جارتي من الاخر، انا وياك عندنا la même passion وهي تقرعيج. لا لا sérieusement اليوم جبتك l'affaire du siècle. شوفي الكاميرا هذه شحال صغيرة، شوفي. نشفى عليها، هذه اللي كانوا يجيبوها لنا من الحج. شوفي الكاميرا الصغيرة هذه فيها اخر التكنولوجيات، شوف فيها 4K 12 mégapixels sortie HDMI en plus الواي فاي. الواي واش؟ واي فاي. خلعتني عن بالي واي واي، انا ما نخدمش هاد الخدايم. قول ويفي وهنينا زواخ. واي فاي. ونيتالي. بصح شوفي سهل، انا قلت هاد الكاميرات نحطهم في البوطوات في الحومه، انا le prix 6 يكوفريو كاع الحومه، هادوما يتكونيكتاو بال réseau وانت في بلاصتك من التليفون عندك application dashboard، غير تكليكي تشوف في كاع الحومه حاجة ما تروح لك. واش قلتي؟ شحال دير هادي؟ شحال؟ هي ديرت من ملايين بصح اللي نخليها لك بهم 5 في 6 30 مليون برك. 30 مليون قرعه يا قليل. لا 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 غالية بزاف، اسمح لي انا عندي CH مسخميت لي باطل ومهنيتني. معروفين هادوك chinois. شو اسمع يديروا مليون عباك، تبي غدوه نجيب لك ساهل ساهل، راهم في ال marché كيتراماو en plus في الانترنت. Je te présente CH شوشو بنتي، شوشو ماما. قولي لي جدك واش هو يدير؟ راهو يتفرج في الشريط ديالو، بقات له نص ساعة ويخلص. رامي راح صباح يقرا، ودرك واش هو يدير رامي؟ راهو قدام الليسي راهو يلعب في الدومين، ما حبش يدخل يقرا. سهلة ثاني. وجارنا الصامت ماشي هذا الاخر، واش هو يدير؟ راهو يسقم في ال parabole باش يقرعج على الجيران. داشورك ولا لا؟ معليش تلفيها لي يرحم يماك يومين برك، 2 jours. ابدا تروح. حنا الجيران. هادي في الحانوت تتباع 1.5 مليون. ما نبيعش. La famille saison 2, salon, axe 2, 9e séquence, 3e prise. جدهم هاد الدواء خرج عليك؟ ايه خرج عليا. اطلع. فيها une sortie HDMI en plus الواي فاي. ايا وشنو هادي الواي فاي؟ هيا قدر روحك، هيا قدر روحك. وشنو هادي الواي فاي؟ وشنو هادي الواي فاي؟ كيف ضربتني بزاف. الواي واش؟ اسمح لي انت extraterrestre. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز، هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا.